السلام عليكم، مقطع جديد معكم محمد. قبل ما نبدي لا تنسون تضغطون على زر اللايك، تشتركون بالقناة وتفعلون الجرس حتى يصلكم كل ما هو جديد. طبعا شباب، جمعة مباركة على الجميع. طبعا بمناسبة يوم الجمعة جبت لكم تطبيق مفيد بمعنى الكلمة، يفيد كل مسلم ومسلمة. طبعا أنصح لكل مسلم ومسلمة يشاهد هذا الفيديو، أنصحكم تنزلون هذا التطبيق، متوفر على أندرويد والآيفون. تعالوا شوف، خلينا نشوف شنو هو التطبيق. طبعا شباب، خليني أذكركم، أنا قبل فترة شرحت لكم عن تطبيق اسمه بلال بشهر رمضان تقريبا، أتذكر أي بشهر رمضان شرحت لكم عن تطبيق اسمه بلال، يعني ما بميزات مثل هاي الميزات الرهيبة. على سبيل المثال راح أعطيكم ميزة من ميزات التطبيق، انه يذكرك مثلا انت صليت الفجر لولا، يقول لك هل صليت صلاة الفجر؟ يعطيك تصويت نعم ام لا، تختار انت عاد اذا صليت، ينبهك، يعني مثلا اذا ما صليت. يعني شي رهيب بصراحة. وما من مزايا التطبيق بعد انه مثلا انت نايم على الارض وهو اذن وانت ما تريد، يعني عندك شغل وهو يأذن فما تقدر تخرج من عنده، شنو؟ بس تخلي على وجهك تقرب، استشعار التقارب على وجهك، خلاص يسكت او يروح الاذان او يروح صوت الاذان بكل اختصار. المهم وبعدين انت تدوس رجوع عادي، ماكو اي مشكلة. بعدها تعالوا شوف، خلينا ندخل على التطبيق، ما اريد احرق عليكم. حتى شباب بأذكار رمضان، ويعني يدز لك أذكار بإشعارات، يعني يدز لك أذكار الصباح، أذكار المساء، وأدعية وكل شيء، كل شيء يدز لك. تعالوا شباب خلينا ندخل للتطبيق. وين التطبيق؟ اسم التطبيق Prayer Now، الصلاة الآن أو الصلاة الآن. okay، هذا التحديث يقول التحديث 11. اعدادات اللغة، اكو هنا ثلاث لغات: العربية، الانجليزية، الفرنسية. انا عن نفسي اختار العربية لان حتى اريد الكل يفهم عن هذا التطبيق. ايش راح نضغط؟ نختار التالي. اعدادات السابق، back، صورة، اعدادات المكان، السابق، next، تلقائي. okay، نختار احنا تلقائي حتى ما نريد نطول عليكم. سماح، نسمح له بالموقع، بغير وقت ان شاء الله اسوي تحديث الموقع يدويا. okay، BTN refresh، هنا نحدث المكان. تحديد التلقائي للمكان. تحديد تلقائي للمكان. شريط تقدم 0%، مكانك الحالة. ننتظر شوية. شريط تقدم 0%. انتظر انتظر لحد ما يحدد لك. معتمده قريبة منك. أماكن معتمدة قريبة منك. 6.66 KMGMT، الثالثة صباحا، الموصل العراق. الموصل العراق، أنا أحدد هذا الشيء. أو إلغاء أو استخدم البحث اليدوي. BTN refresh، تحديد التلقائي العراق أو إلغاء، حفظ التغييرات، زر. حفظ التغييرات، هسه تم الحفظ. إعدادات التنبيه. اعدادات التنبيه، هسه شنو؟ انا حددت الموقع، بعد ما خلصت الموقع طلع لي هاي الواجهه. إعدادات التنبيه. اعدادات التنبيه. تفعيل مفتاح تحويل. تفعيل. قيد تشغيل. ها شوف شباب، ركزوا ركزوا ركزوا، هنا صلاة الفجر وقيام الليل وهذا كل الصلوات، اذا تريد تفعلهن او تريد تلغي تحديد وحده بيهن. الفجر. الفجر. تفعيل الشروق. الشروق. تفعيل الظهر. كل صلاة يمها تفعيل. تفعيل العصر. العصر. تفعيل المغرب. المغرب. تفعيل العشاء. التالي. Next. انا ادوس التالي لان ما اريد اوقف اي شيء. صوت التالي. تخطي. او ادوس تخطي، تخطي او skip او هروب. الثالث من ربيع الثاني 1400. شوفوا شباب هذا التقويم. نعتذر، يحتاج. شنو؟ قامة مربع الاختيار غير محدد. قامة مفتاح قامة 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 إضاءة الدوارة. نعتذر، يحتاج Prayer Now إلي السماح بتخطي وضع حفظ البطارية لكي تعمل جميع خصائص التذكير مثل الصلاة والأذكار بشكل دقيق بطريقة صحيحة. okay، شنو هاي؟ خلينا نشوف شنو يريد. جار التحميل، قامة شريط جار التحميل، التنقل لأعلى، تحسين التنقل لأعلى. اي مواد. جار التحميل. طبعا شباب جار التطبيق ضخم بمعنى الكلمة، بس خلينا نسمح له. قم بتفعيل التحسين، البريد الإلكتروني غير مفعل، مفتاح. okay، اروح اختار التطبيق، ثواني، وهو وينه؟ توقعات. خدمات. خدمة. اعذروني شباب، بس خليني ادور عليه. ComSec. Game optimizing. لا. Handwriting in service. وين وينه؟ KLMSE. Knox and Meta Services. Samsung account. Samsung push service. التنقل لأعلى زر. وينه؟ ولك وينه؟ comma. صندوق خيارات التطبيقات التي لم يتم تحسينها. Game optimizing service. Handwriting service. خلينا ننزل لي جوا. البريد الإلكتروني. قم بتفعيل التحسين استخدام الطقس 108. طقس. توقعات حالة. توقعات خدمات. حالة. Google Play. اي، بعدين نرجع لك. okay، البريد الالكتروني، الطقس. توقعات خدمات خدمة مدير أتح ComSec is Game up Hand KLMS agent Knox enrollment service Samsung account. تحسين. طبعا عندي فكرة. التطبيقات التي لم يتم كل التطبيقات غير محدد. كل التطبيقات اجيبه. اعداد ملف الشخصي. لان هو مو موجود حاليا. ثواني شباب بس اعذروني. الإشعار. الاستوديو الاستوديو، البريد الالكتروني، البلوتوث. التقويم 100. التنزيلات. الحاسبة. الراديو. وينه؟ الرسائل. الساعة. براين ناو. الضبط 8. الضبط 6. الطقس. الكاميرا. المجلد. المرسل. المستكشف. الملفات. الموقع. الميزات. الهاتف. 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 الوصول. بحث عن هات. براير ناو. هاي. براير ناو. برنامج التحرير. هذا هو التطبيق، نضغط عليه. قيد التشغيل. هسه سمحنا له. غير مفعل. مفتاح. الجمعة 28. شوفوا شباب، هسه فتح التطبيق. شنو هسه نضال التقويم الهجري بالبداية. شوف. الجمعة 28 من أكتوبر 2022. تقويم الهجري والتقويم الميلادي. الثالث من ربيع الثاني شوف. 1444 هجري. هسه الثالث من ربيع الثالث من ربيع الثاني 1444 هجري. شوف. العراق الموصل. هذا موقعي. 06:26 شروق. الشروق. العشاء 06:37. okay، بالسبعة يأذن. المغرب 05:16. بالخمسة يأذن المغرب. العصر 02:52. اخ، يأذن بالثنتين واثنين وخمسين دقيقة. الظهر 11:51. 11:51 دقيقة. الفجر 05:00. يأذن بالخمسة. المكتبة الإسلامية. المكتبة الإسلامية. خلينا نشوف شنو مكتوب أو شنو موجود بالمكتبة الإسلامية. المكتبة الإسلامية. Image back. صورة. جدد حياتك يعرض فيه الشيخ الغزالي رحمه الله مقارنة بين ما جاء به الإسلام من ترك القلق والحزن وعدم تركه ليؤثر على النفس بسوء ويجرها إلى كل ما يعطلها عن العمل ومعرفة مراد له منها، وكذلك ما وافقه من هذه المبادئ من أفكار الغرب، وخصوصا في كتاب الديل كايرونيجي والخيوط التي تلاقى فيها طرفين واتفق عليها من ضرورة التجنب كل ما يعكر صفو الحياة منهم وقلق وحزن. okay، طبعا شباب، ملاحظات: التطبيق متوفر على الاندرويد والايفون. بصراحة لو عندي رابط للايفون تدللون، اخليكم الرابط بالوصف جماعة الايفون. بس المهم انصحكم التطبيقات، شاكو تطبيق عن الصلاة يعني ما بهاي الميزات، انصحكم تمسحون التطبيق اللي عندكم واستخدموا هذا التطبيق. الحكم العطاء يجمع فيها ابن لا تحزن وهو من أكثر الكتب مبيعا. إذا شوف شباب، هاي كلها. أستمتع في ظلال القرآن من كتب تفسير المميزة التي تناولت تفسير تعالوا شوف، خلينا نشوف التبويبات الأخرى. القبلة. القبلة. القرآن الكريم. القرآن الكريم، الأذكار. المزيد. المزيد. خلينا نشوف شنو موجود 06. القبلة. الأذكار. خلينا نشوف شنو موجود شوف، حتى تقدر تقرأ القرآن الكريم من هين. شوف. قراءة القرآن بصور. قراءة القرآن بالصور. استماع وتنزيل القرآن. استماع، تقدر تستمع وتنزل. حلو والله، رهيب. قراءة القرآن النصية. تقدر تقرأ القرآن على سبيل المثال نص. أنا راح أقرأ نص، ما أريد أبلع copyright. قراءة القرآن بصور. استماع وتنزيل القرآن. جار التنزيل 2%. okay، ينزل البيانات شوي انتظر شباب. يعني من أول جار التنزيل 4%. تقدرون تستمعون للقرآن الكريم، فيعني أول جار مرة. التنزيل 6%. انتظروا جار التنزيل 7%. بما يحمل البيانات. جار ننتظر، التنزيل ماكو أي 8%. مشكلة. جار التنزيل 9%. جار التنزيل 10%. جار التنزيل 11%. جار التنزيل 12%. طبعا شباب، ما اريد اطول عليكم، انا راح ادش رجوع. الأذكار. تعالوا خلينا نشوف شنو موجود بالقبلة. القبلة نضغط عليها بس نشوف القبلة وانتم تستكشفوا بنفسكم التطبيق بعد. هاي خليها يومكم. comma. صورة. ناقص 168.18263 من الشمال. okay. By. القبلة. By. صورة. اتوقع شراء، شراء، شراء. okay. Image back. صورة. comma. انا اضغط back. هو تطبيق صراحة مجاني شباب، بس اتوقع اكو منه نسخة مدفوعة. القبلة، الاذكار، المزيد. خلينا نشوف شنو موجود بالمزيد وننهي الفيديو شباب. مجتمع الداعين. شوفوا شباب. القرآن الكريم، التقويم الهجري. تقويم الهجري هاي مهمة حلوة، يعني بصراحة عندي انا اريد تقويم هجري لان ما عندي بصراحة بجهازي. okay نشوف شنو موجود بالتقويم الهجري. الاربعاء، الخميس، الاربعاء، الثلاثاء، الجمعة، الجمعة، 27 23 26 2 28 4، الجمعة، الخميس، الأربعاء، الثلاثاء، الاثنين، الأحد، السبت. Image calendar next. صورة. okay هسه انا راح شباب وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى هذا التطبيق يعجبكم. لا تنسون تضغطون على زر like، تشتركون بالقناة وتفعلون الجرس حتى يصلكم كل ما هو جديد ومفيد، واترككم في امان الله.